الشكر هناك يا اخوان. الله اكبر ولله الحمد. 2 مليون، 2 مليون ونص بفضل من الله تعالى. تم جمع 2 مليون ونص بفضل من الله تعالى، ورح نجي نسجل شكر بنفس المكان اللي الساقط اللي حاول يحرق كتاب الله. رح نسجد سجل شكر لله تعالى. جمعنا 2 مليون ونص بفضل من الله تعالى. سجل شكر هون بنفس المكان اللي افتعل فعلته النجسي القذرة. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر يا رب، الحمد لله. هون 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 هات هون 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 هات هون، هذا اثار رجلي هاي. خلي خلي هاي هون هون، ها هون. الحمد لله والشكر. هذا المكان اللي احترق فيه القرآن، وهذا المكان عشان يعرف بهذا المكان احنا بنعمر مسجد. من هون بنطلع بمساجدنا، من هون بنطلع بكتبنا. والحمد لله والشكر بفضل الله ثم فضلكم انتم الموجودين. لكل شخص عنده غيرة على دينه، لكل شخص عم ينصر دينه، سجلوا هاي الشاشة يا اخوان، سجلوها وانشروها بكل مكان. سجلوا الشاشة وانشروها بكل مكان. هاي سجدة شكر لله تعالى. okay، بهذا المكان اللي احترق فيه القرآن رح ننزل سجدة شكر لله تعالى بجمع 2,500,000 كرون لإعمار مسجد في مدينة يونغبي بإذن الله تعالى. يلا يا اخوان، جاهزين؟ الله اكبر ولله الحمد، الله اكبر ولله الحمد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين في كل مكان. يلا يا اخوان، يا الله، اللهم لك الحمد يا الله، اللهم اعز الاسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم لك الحمد. أحمدك ربي وأشكرك على كل شيء وهبته للمسلمين من غير حول منا ولا قوة. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله إنك فرحت قلوب مسلمين كتير يا رب. الحمد لله إنك ذليت هذا الإنسان، ذليته وخليته خزي وعار، وفرحت قلوب المسلمين كلياتهم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم. الحمد لله حتى يبلغ.